السلام البنات، اليوم ان شاء الله غنقدم معكم واحد الوصفة صغيرة للاطفال. انا كنوجدها لولدي، بغيت نتشاركها معكم. كنديروا واحد الكاسرونه فيها هكا الماء، كنشعلوا عليها العافيه، كنضيف ليها انايا خيزوه هكا محكوكه، وكنضيف ليها هكا اوراق ديال السبانخ او spinaci، هكا تقريبا واحد 6 الاوراق، وكنضيف ليها الشوفان، تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الشوفان. كنخلط هاد العناصر كاملة وكنخليها طيب تقريبا واحد ربع ساعة حتى ثلث ساعة بين ما طاب الشوفان والخضر اللي عندنا، ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. وهذا البنات هو الطبق ديالنا ديال ولدي اليوم، هذا هو الغدا ديالو. ضفت ليه انا فرماجه، غنمعكها معاه وغنعطيها ليه ياكلها ان شاء الله بالصحة. الا كان كيعجبوكم فحال هاد les فيديوهات ديال الاطفال، تقدروا تقولوها ليا في les commentaires باش نعطيكم دائما الوصفات اللي كندير لولدي، يعني وجبات ديال الغداء ولا العشاء، ولا حتى وصفات ديال الفطور او حلويات الاطفال. تقدروا تقولوها ليا في les commentaires ان شاء الله ونقدمها لكم في القناة ديالي. كنتمنى هذه الوصفة تعجب وليداتكم، والله يحفظهم لكم ويخليهم لكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. في ريوسكم البنات.